مساء الخير. اليوم هعمل معمول السميد بطريقة سهلة وبسيطة، وكيف يطلع المعمول طيب وطري، وكيف نحافظ على النكشة وما تنمحي. الفترة الماضية عملت معمول السميد ومعمول الطحين، وعملت كعك السميد وكعك الطحين، وراح أترك الروابط في صندوق الوصف. قبل ما نبدأ في الفيديو، إذا أول مرة بتشوفوني أنا اسمي ولاء، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير إذا عجبكم الفيديو. في البداية بحتاج إلى سميد ناعم. كمية السميد 2 كيلو، عبارة عن 10 أكواب وتلتين كوب بالأكواب المعيارية. بضع السميد في صحن كبير. وبالنسبة للمادة الدهنية بحتاج إلى 4 أكواب من السمنة. استخدمت السمنة الحيواني، عبارة عن 920 جرام. عيرت السمنة وهي بدرجة حرارة الغرفة. بضع السمنة في كسرولة وبرفعها على الغاز. بسيح السمنة تسيح بدون ما تغلي. وهاي السمنة ساحت، برفعها عن الغاز وبضيفها فوق السميد. بغلف كل حبات السميد بالسمنة. بدعك السمنة بكف إيدي، وهاي العملية اسمها البس. وبستمر لمدة 10 دقائق حتى أتأكد إنه كل حبات السميد اتغلفت بالسمنة. بترك السميد منقوع في السمنة من يوم إلى 3 أيام. بس خلال هاليومين كل 6 ساعات ببس السميد حتى يعطي ملمس ناعم وتتفتح حبات السميد، وحتى يطلع المعمول هش وبدوب في الفم. وكل ما زادت مدة ترك المعمول بكون أطيب. وهاي بعد مرور يومين شايفين كيف السميد اتفتح وصار ملمسه ناعم جدا. برجع ببصه آخر مرة بهذا الشكل، وبضيف عليه 2 كوب من الطحين، عبارة عن 320 جرام، وكوب من الحليب البودرة عبارة عن 120 جرام. وبضيف ملعقة كبيرة من الفانيلا، وبضيف ملعقة كبيرة من المحلب المطحون، وبضيف ملعقة صغيرة من المستكة المطحونة طحنتها مع السكر، وربع ملعقة بيكنج باودر، وربع ملعقة صغيرة خميرة. بخلط المكونات مع السميد. في ناس بيضيفوا بهار كعك، بس أنا اكتفيت بالمستكة والمحلب والفانيلا. بقلب المكونات مع بعض وبتأكد إنها اختلطت تماما. وللعجن بحتاج من 2 كوب ونص إلى 3 أكواب من الماء البارد. برش الماء بهذا الشكل وبقلب العجين من تحت لفوق، تقليب فقط بدون ما أعجن حتى ما يتحول إلى بسكوت. استخدمت الماء في العجن، يمكن استخدام الحليب أو ماء الزهر أو ماء الزهر مخلوط بالماء حسب ما بتحبه. بضع الماء بالتدريج وبقلب من تحت لفوق بهذا الشكل حتى تتماسك العجين. بدي أحكي ملاحظة، إذا حابين تكون الرسمة واضحة وما تنمحي، لازم تكون المواد الرافعة البيكنج باودر والخميرة قليل جدا. بختبر العجين، باخد قطعة وبكورها، إذا تكورت بدون ما تتقطع بتكون هيك تمام. بغطي العجين وبتركها لمدة ساعة حتى تشرب كل المواد السائلة. وبالنسبة للحشوة راح أستخدم تمر، وراح أستخدم الفستق الحلبي. عندي كيلو من التمر المطحون، بضيف عليه 4 ملاعق من الزيت النباتي، وملعقة كبيرة من إبهار الكعك، وملعقة من المحلب المطحون. بعجن المكونات مع التمر بهذا الشكل حتى يصير لين. بعد هيك بكور التمر. استخدمت الميزان في تكوير قطع التمر، ولازم تكون قطع التمر متساوية. وهيك قطعت كل التمر. بقطع العجين بنفس الطريقة، وراح أستخدم الميزان، ولازم تكون كمية العجين مناسبة مع الحشوة حتى ما تطلع الحشوة في الفرن ويشقق المعمول. وهيك خلصت من كل كمية العجين. وراح أعمل حشوة الفستق الحلبي. عندي 2 كوب من الفستق الحلبي، بطحنهم طحن ناعم.
بضيف عليهم 3 ملاعق كبيرة من القطر، ويمكن إضافة السكر وماء الزهر حسب الرغبة. بكور الفستق الحلبي بهذا الشكل. باخد قطعة من العجين وبفردها بهذا الشكل، وبضع حبة التمر في النص وبسكرها كويس، ولازم أتأكد إنها مسكرة حتى ما يطلع التمر. بضع المعمول في صينية بدون ما أدهنها زيت، لأنه في سمنة ما راح يلزق في الصينية. ولتزيين حبات المعمول راح أستخدم القوالب الجاهزة، وراح أستخدم الملقط في التزيين. راح أستخدم هاي النكشة. بضع القالب فوق قطعة العجين وبكبس عليها بهذا الشكل، وبرفع بالراحة، وبعمل كل الكمية بنفس الطريقة. طبعا تقدروا تستخدموا أي قالب متوفر عندكم. شايفين كيف شكل النكشة روعة. ونفس الإشي بحشي المعمول بالفستق الحلبي، وبضعه في صينية وبسيب مسافة بين كرات العجين. وراح أستخدم هاي النكشة مع الفستق الحلبي. شايفين كيف روعة. وهنا راح أعمل ورقة شجر، وراح أستخدم الملقط في نقش ورقة الشجر. من نص الورقة بنقشها بهذا الشكل، بعدين من على الجوانب بعمل عكس بعض. وهاي النكشة الأخيرة بفرد العجين بهذا الشكل، باستخدام الملقط من النص بعمل خطوط بالطول. بقلب القطعة وبعمل خطوط بالعرض، وبزين الجوانب بنفس الطريقة. شايفين كيف النكشة حلوة كتير. طبعا أفكار النكش كتيرة. بضع المعمول في فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 180 لمدة ربع ساعة، مع الملاحظة حتى ما ينحرق. بخبز الوجه أول حتى أحافظ على النكشة. شايفين كيف حبات المعمول محافظة على شكلها. ريحة المعمول عبت البيت والطعم روعة. بترك المعمول يبرد تماما، وبس يبرد تماما بحطه في صحن التقديم وبرش عليه سكر بودرة. بدي أحكي ملاحظة، في عجينة المعمول ما استخدمتش السكر. بتقدر تستخدموا سكر مطحون بكمية قليلة، حوالي نص كوب أو أكتر شوي، طبعا حسب الذوق. أنا راح أكتفي بحلاوة التمر. بتمنى أنها تكون وصفتي لليوم عجبتكم، وشكرا كتير لحسن المتابعة، وبشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد، وصحتين وعافية.